أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. وقالوا
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لله ما في السماوات وما في الأرض فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء والله على كل شيء قدير. لله
يغفر لمن آمن الرسول بما أنزل إليه من والمؤمنون وقالوا سمعنا وقالوا
ربنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا ربنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا تؤمنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا
لنا وارحمنا أنت ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا فانصرنا
صدق الله العظيم. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. من الناس من يرزق حكمة، ومن الناس من يرزق مالا، ومن الناس من يرزق صوتا. مقسم الارزاق واحد هو الله. اخوتنا اخوة الايمان والاسلام، سعدنا واستمتعنا بتلاوة قرآنية كريمة من معجزة الهادي البشير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، من خواتيم سورة البقرة، إذ قال حضرة النبي صلى الله عليه وسلم عن فضل خواتيم سورة البقرة: إن الله عز وجل أعطاني خواتيم سورة البقرة من كنز تحت عرش الرحمن، تلاها علينا علم من أعلام التلاوة القارئ الشيخ محمد جمال شهاب، القارئ بمصر والعالم الإسلامي أجمع، والمقيم بمركز منشأة أبو عمر بمحافظة شرقية، شاكرا لعميد الصوتيات بمحافظة شرقية الحاج السيد أبو الوالد وأولاده، الفراشة والإنارة، المعلم حسين عبد القادر العيسوي وإخوته، واجب الضيافة أولاد الحبشي، وحدة التسجيلات الخارجية، إدارة مهندس أشرف العيسوي. أيها السادة المعزون، الأسرة كريمة، جميع عائلات الفضائل كلهم يتقدمون بخالص الشكر والتقدير والعرفان لكل من شاطرهم بالأحزان في الأب الراحل المرحوم الحاج السيد عبد الرحمن فضالي في هذه الليلة. يقول شكري لكم جميعا، طبتم وطاب ممشاكم وطابت لكم الجنة وكان سعيكم مشكورا.